وين شيكي دم المشجعين البرشلونيين، شلونك حبيبي؟ على راسي حياتي. ايش قد تتوقع النتيجة اليوم؟ 6-2 لبرشلونة. اليوم شنو انت طالع full يابا برشلوني للنخاع. حياتي على راسي. ويلي يابا. يا روحي. خلينا نسال الاخ، هم انت جابك. على راسي حبيبي. على راس كل هلا هلا بيك. شرفنا عليك اخوي الغالي. ايش تتوقع اليوم النتيجة؟ والله ان شاء الله البرشلونه توقع نضربهم صاروخ الريال. اويلي يابا. يعني ما بي اي مجال. انت جاي تضربني ما تضربه، مو انا ريال يا اخويا. حبيبي. شلونك صديقي؟ حياتي على راسي. ايش قد تتوقع النتيجة؟ 5-2 لبرشلونة. 5-2؟ لبرشلونة. والله ان شاء الله يفوزون الريال. برشلونة والعز لله. على الريال. ايش ترد للريال؟ ايه هاي قصف عشوائي. إيه. نقول لهم تغطوا. يقول ايش قد ردت من امها توافق قفلت بنوبه. ويلي يابا. دور مهندس لو ضابط عنيد العوبه، هو اللي امك بلغيها ما علينا بيها، ازفك قوة غصبا عليها، يا يما عليها عيون تقتل عشيره، والوجه كنا ماعون ومدوخ الديرة، اول يا ريال في شق نضربهم ونسد فرعهم. تحياتي لك حبيبي. تحياتي لك، ماني ريال يا اخويا. في امان الله.